السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لحجز موعد الروضة الشريفة، نطلعو تطبيق نوسك. كي تنستالي في التليفون تاعك يخرج لك الواجهة هذه. تا وين تجي هذاك الخيار الرابع، انشاء حساب جديد، تكليكي عليها تخرج لك الواجهة هذه. حدد الخيار المناسب، نتايا زائر دولي، ماك مواطن ماك مقيم، ومن بعد انشاء حساب جديد. هنا واش دير؟ تخير الجنسية تاعك، تكليكي على الاخرى تخرج لك هذه هي الجنسيات، تكتب كيما نقولون الجزائر ولا المغرب ولا، ومن بعد رقم الجواز تاعك، تكتب رقم الجواز تاعك. والله ما يصرى حاجة. هانيك هكذا رقم الجواز تاعي، ومن بعد دير استمرار، تكتب هنا رقم التأشيرة في الفيزا تاعك. bon، انا هنا غطيت رقم الجواز تاعي. بعد هنا انشاء حساب، تخير تاريخ الميلاد. تاريخ الميلاد يكون مطابق لما في التأشيرة، كيما راني درنا لهنا. bon، ماشي رقم الميلاد تاعي. دير استمرار، تخرج لك هذه: هل تحتاج الى مساعدة خاصة؟ كتيبة تحتانيه، تحب دير تخطي ولا نعم ولا لا لا ولا كيما حبيت. بعد تخرج لك انشاء كلمة المرور. كلمة المرور اللي من راسك، وشنو برك، فيها شروط، فيها 8 احرف، يكون حرف كبير حرف صغير، اسمها لغة لاتينيه، وفيها رمز معين، arobase، علامة استفهام، وتاني دير فيها رقم معين. وهذوك الزوج تكليك عليهم، هذوك الخانة التحتانيين، ياك الخدمة والتحتاني، لقد قرأت ووافقت. ومن بعد كي نعبزو دوك الخانتين، كي نكتبو استمرار، تخرج لك تحقق من البيانات، ادخال رقم الجوال. وشنو كي دير؟ رمز البلد اللي عايش فيه ولا رقم البلد ولا رمز البلد اللي عندك فيه رقم الهاتف، بلا ما تكتب زعما نقولوا 0، سواء المغرب ولا تونس ولا الجزائر، اي دولة، نقولوا الجزائر، سما الفيديو هذا موجه للجزائريين، سما نديرو 213، كليكيو عليها. هنا الرقم بلا ما نديرو زعما 0، puisque انا نكتبو ليه تاع خانات، تسمى دير مباشرة زعما كيما راني هكا. ومن بعد تخرج لنا هذه هي الواجهة تاع بريد الكتروني. دوك باينة كل تليفون فيه بريد الكتروني، تكتبو كدا منا طق طق، تكتب الرمز تاعك وشنو اللي تكون مفعلو في تليفونك ولا يكون في تليفونك، باش كي يبعث لك زعما message ولا رقم التحقق تكتبو، فهمت؟ ومن بعد اخوتي تخرج لكم الواجهة هذه. كي تفتحوا الحساب تخرج لكم هذه الواجهه. ثم تجوا لهنا هذيك الروضة الشريفه، ما تخرجوا من la gauche la droite، تكليكا على الروضة الشريفه، هاي ليك جاية منا، تخرج لكم لهنا، حياك الله، اسمك ولقبك، روضة الرجال، تكليكي على الروضة الرجال، تكليكي عليها كيما انا خرجت لي لقد سبق لك الزياره. وانتم اذا ما خرجت، اذا خرجتكم normal اول مرة راح تزوروا، تخرجكم شغل بليده زعما 29 30 premier 2 3. وشنو كاين رموز؟ اذا لقيت اللون الاحمر تسمى ماكش rendez-vous، تشينيه سما شوية شوية معمره، والخضراء اسمها فارغة اذا كنتو en groupe تدخلوا مع بعضاكم. ومن بعد كي تكليكي عليها تخرج لك زعما بعد الظهر، قبل الفجر، بعد الفجر، فهمتوا؟ على حسب الوقت. انا لا غالب، انا هذا واش نقدر نعاونكم. السلام عليكم.